السلام عليكم. في دورة صناعة مشتقات الحليب، alors حنا واجدين باش نديرو لكم ان شاء الله هذا التكوين. بالنسبة للمعدات كما كتشوفوا، donc هذه les crémeuses، جهاز فاصل الدهون، ال baratte à beurre، الجهاز اللي كيفصل اللي كيكون الزبده. alors هادو الخمائر donc اللي غادي تخدموا بهم. كاينه الخمائر ديال الجبن حمار، كاينه الخمائر ديال الياغورت، هادو les thermomètres، donc les tissus de fromage، هادو باش كتقطعوا الاجبان، les pH-mètres، donc هادو les moules، alors les moules ديال الايدام، les moules de mozzarella، les différents types moules des autres fromages frais ou affinés، donc هما هادو. voilà الشواهد ديالكم، donc كيكونوا واجدين النهار ديال la formation. اللباس اللي غادي تلبسوه داخل القاعة ديال التكوين، les charlottes. donc هنا كاين الكتاب ديال الدوره، ال cahier de notes ديالكم، واحد ال formulaire كتعمروها لنا، كتفيدنا حنا باش نوجهوكم. donc voilà هادو هما المعدات اللي غادي نحتاجوهم داخل قاعة التكوين، بالاضافة الى معدات اخرى غادي نشوفوها من بعد. مرحبا.